تخيل أنك وحدك وفجأة تشعر بآلام شديدة في صدرك، قلبك يتسارع، أنفاسك تضيق، وأنت تدرك أنك في منتصف نوبة قلبية. ما الذي يمكنك فعله؟ في كل عام يواجه آلاف الأشخاص هذا السيناريو المفزع، ومعظمهم لا يعرفون كيف يتصرفون في هذه اللحظة الحرجة. إذا كنت بمفردك، فإن كل ثانية قد تكون الفرق بين الحياة والموت. لا تتحرك، لأن هذا الفيديو قد يكون الأكثر أهمية في حياتك. سنخبرك بخطوة واحدة قد تنقذ حياتك. يعلمك هذا الفيديو خطوات بسيطة وعملية يمكن أن تزيد من فرصك في البقاء على قيد الحياة إذا كنت وحدك وتعاني من نوبة قلبية. تأكد من مشاهدة الفيديو حتى النهاية، وأعطنا إعجاباً وشاركه مع الآخرين، فقد تنقذ هذه المعلومات أرواحاً وربما حتى حياتك. أمراض القلب والأوعية الدموية لا تتوقف، فهي السبب الرئيسي للوفاة في جميع أنحاء العالم، والأرقام في ارتفاع مستمر. وفقاً لجمعية القلب الأمريكية، فإن واحداً من كل 5 حالات وفاة في الولايات المتحدة يرتبط بأمراض القلب. النوبة القلبية، التي تعرف أيضاً باسم احتشاء عضلة القلب، تحدث عندما يتوقف تدفق الدم إلى القلب، غالباً بسبب جلطة في الشريان التاجي. بدون أكسجين تبدأ عضلة القلب في الموت بسرعة، وكل دقيقة تكون حاسمة. السرعة هي الخط الفاصل بين الحياة والموت. في الحالات المثالية قد تكون المساعدة الفورية متوفرة، لكن الواقع كثيرا ما يكون مختلفا. يمكن أن تحدث النوبة القلبية في أي مكان وفي أي وقت. لكن ماذا تفعل إذا لم يكن هناك أحد حولك في هذه اللحظة الحرجة؟ هنا تصبح المعرفة أفضل سلاح لك. هل سبق أن واجهت نوبة قلبية وأنت وحدك؟ ما هي التدابير التي اتخذتها؟ شارك تجربتك معنا في التعليقات. يمكن التعرف على أعراض النوبة القلبية فوراً إذا كنت على دراية بعلاماتها. الخطوة الأولى لمواجهتها هي التمكن من التعرف على هذه العلامات. على الرغم من أن الأعراض الكلاسيكية تشمل ألماً شديداً في الصدر يوصف بأنه إحساس بالضيق أو الحرق، فإن النوبة القلبية لا تظهر دائماً بنفس الطريقة. من المهم الانتباه إلى الأعراض التالية: ألم في الصدر، أو ضغط يستمر لأكثر من بضع دقائق، وقد ينتشر إلى الذراع اليسرى، الظهر، الرقبة، الفك أو المعدة. ضيق في التنفس حتى أثناء الراحة. التعرق البارد أو العرق الرطب. الشعور بالدوخة أو الغثيان أو القيء أو الضعف الشديد. الإحساس بالإغماء، القلق غير المبرر، شحوب الجلد، أو الشعور بالهلاك الوشيك. في الولايات المتحدة يقدر أن حوالي 200 ألف نوبة قلبية تحدث سنوياً لدى الأشخاص الذين سبق أن تعرضوا لنوبة قلبية واحدة على الأقل. التعرف المبكر على الأعراض يمكن أن يقلل من خطر حدوث أضرار أكثر خطورة على القلب. لا تتجاهل الأعراض الخفيفة باعتبارها مجرد إزعاج. إذا شعرت بأي من هذه العلامات، لا تبقى في حالة إنكار. كلما أسرعت في قبول خطورة الموقف، كان بإمكانك اتخاذ الإجراءات بشكل أسرع. اتصل بخدمات الطوارئ فوراً. حتى لو كنت بمفردك، توفر التكنولوجيا الحديثة مورداً قوياً لإنقاذ حياتك. اتصل فوراً برقم الطوارئ 911، ووضح بوضوح أنك تعتقد أنك تعاني من نوبة قلبية. قدم عنوانك أو موقعك التقريبي إذا أمكن. ضع المكالمة على مكبر الصوت لتتمكن من اتباع تعليمات المرسل مع إبقاء يديك حرتين. لا تحاول قيادة نفسك إلى المستشفى، فقد تفقد الوعي أثناء القيادة، مما قد يتسبب في وقوع حادث ويعرض حياتك وحياة الآخرين للخطر. الوقت هنا عامل حاسم، فكل دقيقة تمر دون الحصول على رعاية طبية مناسبة تزيد من الضرر الذي يلحق بقلبك. ثالثاً، اجلس أو استلق في وضع مريح. ابحث عن مكان آمن ومريح. إذا كنت واقفاً،
اجلس أو استلقي وارفع رأسك والجزء العلوي من جسمك قليلا باستخدام الوسائد أو بالاتكاء على الحائط على سبيل المثال. يساعد هذا الوضع على تحسين التنفس وتقليل الضغط على قلبك. تذكر، كلما قل استخدام جسمك للطاقة كان ذلك أفضل. رابعاً، إذا كان الأسبرين متاحاً فكر في تناوله. الأسبرين هو مميع خفيف للدم يمكن أن يساعد في منع تكوين جلطات أكبر أو جديدة. تناول قرص أسبرين بجرعة منخفضة 81 ملغرام إذا كنت غير حساس له، وامضغه جيداً قبل البلع لتسريع تأثيره. قد يقلل الأسبرين من الضرر الذي يلحق بالقلب. ينصح العديد من المتخصصين في الرعاية الصحية بمضغ قرص أسبرين عادي بجرعة 300 ملغرام عند الاشتباه في الإصابة بنوبة قلبية، حيث يمتص بسرعة أكبر عبر الغشاء المخاطي للفم. ومع ذلك، لا تقم بذلك إلا إذا لم تكن تعاني من حساسية تجاه الأسبرين، أو إذا نصحك الطبيب مسبقاً بتناوله في مثل هذه المواقف. إذا لم تكن متأكداً، يجب أن تكون أولويتك دائماً هي الاتصال بخدمات الطوارئ أولاً. إذا لم يكن الأسبرين متاحاً بسهولة، لا تعرض نفسك للخطر بالبحث عنه في أماكن يصعب الوصول إليها. خامساً، تحكم في تنفسك وحاول أن تظل هادئاً. يعد الحفاظ على الهدوء تحدياً هائلاً عندما تشعر بألم في قلبك وأنت بمفردك، لكن الذعر يزيد من معدل ضربات القلب وضغط الدم، وهما من العوامل التي ترغب في تجنبها أثناء النوبة القلبية. حاول التنفس ببطء وعمق. استنشق من خلال أنفك مع العد إلى 3، ثم ازفر من خلال فمك. تؤكد جمعية القلب الأمريكية على أهمية ضبط النفس في هذه اللحظات الحرجة. تقنيات الاسترخاء العقلي البسيطة، مثل التركيز على نقطة ثابتة في محيطك أو تكرار كلمة مهدئة ذهنياً، يمكن أن تكون مفيدة. تقليل التوتر الداخلي سيساعد جسمك على استخدام كمية أقل من الأكسجين ويخفف العبء على قلبك. سادساً، تجنب المجهود غير الضروري. قد يبدو هذا واضحاً، ولكنه يستحق التأكيد عليه. لا تحاول النهوض للإمساك بأشياء بعيدة أو صعود السلالم أو القيام بأي نشاط يزيد من الجهد البدني. كل حركة إضافية تتطلب المزيد من الأكسجين والطاقة من قلبك الضعيف بالفعل. أبقى ثابتاً قدر الإمكان في وضع مريح أثناء انتظار المساعدة. للحصول على المساعدة، إذا كنت في مكان خطير مثل الحمام أو في الخارج في الفناء، انتقل ببطء إلى بيئة أكثر أماناً، ولكن افعل ذلك بأقل جهد ممكن. أولويتك هي الحفاظ على الطاقة وتقليل الضغط على قلبك. سابعاً، إذا أمكن، قم بفك الملابس الضيقة. يجب إزالة أي شيء يقيد التنفس أو الدورة الدموية. قم بفك الأربطة، الياقات، الأحزمة والصديريات الضيقة. كلما قل عدد القيود، كان ذلك أفضل للتنفس وتدفق الدم. هذه خطوة بسيطة غالباً ما يتم تجاهلها، لكنها مهمة لتحسين الراحة وتقليل الشعور بعدم الراحة. ثامناً، لا تأكل أو تشرب أي شيء أثناء النوبة القلبية. تجنب تناول الطعام أو المشروبات ما لم يتم توجيهك على وجه التحديد من قبل المستجيبين للطوارئ. شرب الماء أو تناول أي شيء قد يزيد من خطر الاختناق، خاصة إذا بدأت تشعر بالغثيان أو التقيؤ. كلما قل عدد المتغيرات التي تقدمها للموقف، كان ذلك أفضل. أولويتك هي البقاء واعياً وتنفس بثبات. انتظر وصول سيارة الإسعاف أو المساعدة الطبية قبل أن تستمر في أي إجراء آخر. تاسعاً، راقب أعراضك وابق يقظاً. إذا كنت واعياً، حاول مراقبة تطور الأعراض لديك. هل يزداد الألم سوءاً؟ هل ينتقل إلى منطقة أخرى؟ على الرغم من صعوبة التركيز في مثل هذه اللحظة، فإن أي معلومات يمكنك تقديمها ستكون ذات قيمة كبيرة للفريق الطبي عندما يصلون. البقاء واعياً أمر بالغ الأهمية.
إذا شعرت وكأنك على وشك الإغماء، فحاول وضع نفسك بطريقة تقلل من خطر السقوط أو الإصابة، وتذكر أن سلامتك هي الأولوية القصوى. التخطيط للمستقبل: هذه الخطوة ليست لحظة الهجوم نفسها، ولكن للمساعدة في منع الوقوع في مثل هذا الموقف. إن فهم عوامل الخطر الخاصة بك أمر ضروري. وفقاً لمراكز السيطرة على الأمراض والوقاية منها في الولايات المتحدة، فإن عوامل مثل ارتفاع ضغط الدم، وارتفاع نسبة الكوليسترول، والسكري، والتدخين، والخمول البدني، والسمنة تزيد بشكل كبير من فرص الإصابة بنوبة قلبية. إذا كنت تنتمي إلى أي من هذه الفئات، استشر طبيباً حول ما يجب فعله في حالة الطوارئ. احتفظ بهاتفك مشحوناً في جميع الأوقات. تعرف على طرق سريعة للوصول إلى المستشفيات القريبة. أبلغ الأصدقاء والعائلة بحالتك الصحية. يحتفظ بعض الأشخاص بالأسبرين أو الأدوية التي يصفها الطبيب في أماكن يسهل الوصول إليها في حالة احتياجهم إليها بسرعة. العناية بقلبك تتجاوز لحظة النوبة. الفحوصات المنتظمة، اتباع نظام غذائي متوازن، ممارسة الرياضة البدنية المعتدلة، تقليل استهلاك الكحول والإقلاع عن التدخين. كل هذه الأمور مهمة للحفاظ على صحتك. يمكن أن تساعد التغييرات الصغيرة في نمط الحياة في منع حدوث مشاكل خطيرة في المستقبل. الوقاية هي دائما الخيار الأفضل. في الولايات المتحدة، تركز العديد من المبادرات على زيادة الوعي بالعادات الصحية، مثل الحفاظ على نظام غذائي متوازن، وإدارة الوزن، وتقليل تناول الملح والسكر والدهون المشبعة، وبالطبع الانخراط في نشاط بدني منتظم. كل هذا يساعد في الحفاظ على نظافة الشرايين وتقليل خطر اللويحات الدهنية وجلطات الدم. توصي جمعية القلب الأمريكية بما لا يقل عن 150 دقيقة من النشاط البدني المعتدل في الأسبوع، ونظام غذائي غني بالفواكه والخضروات والحبوب الكاملة واللحوم الخالية من الدهون. تلعب البروتينات، بالإضافة إلى إدارة الإجهاد وضمان الحصول على نوم جيد، أدواراً مهمة في صحة القلب. هناك نقطة حاسمة أخرى، وهي التعرف على علامات التحذير. لاحظت شيئاً غير عادي في جسمك، مثل التعب غير المعتاد، أو الخفقان، أو ألم الصدر، فلا تتجاهلها. كلما تم التعامل مع المشكلات المبكرة، مثل ارتفاع ضغط الدم وارتفاع الكوليسترول، انخفض خطر مواجهة نوبة قلبية بمفردك. تذكر أن هذه الإرشادات لا تحل محل الرعاية الطبية الفورية. إذا حدثت نوبة قلبية، فاطلب المساعدة في أسرع وقت ممكن. الآن أريد أن أسمع منك. هل كنت على دراية بهذه النصائح بالفعل؟ هل لديك أي نصيحة أو تجارب أخرى لمشاركتها؟ اترك تعليقك أدناه، وساعد الآخرين على الاستعداد بشكل أفضل. المعلومات تنقذ الأرواح. إذا وجدت هذا الفيديو مفيداً، يرجى كتابة نعم في التعليقات أدناه. كما أشجعك أيضاً على التحقق من هذين الفيديوين اللذين اخترناهما خصيصاً لك. شكراً للمشاهدة.